보내요. 그 눈빛을 보내요. 나만 사랑할 그 사람. السلام البنات ومرحبا بكم في فيديو جديده. اليوم اختكم في السبيطار، جيت للسبيطار لانه عندي خويتي البنيته شحال فينا ما كاين اللي بنت ماشي ولد. دابا انا اللي كتكون حق كنجي للسبيطار اللي كتكون هازه مع شي وليد كنبقى نطط واش ولد ولا بنت. الا كانت بنت كندور وجهي، صافي ما عنديش بنت، ما عندي ما نبرقق. الا كانت ولد كنبقى نبرقق. قلت لكم اليوم عندي موعد مع الطبيبة ديال السكر، وما نكذبش عليكم عرفتو خايفة واحد شوية لانه هاد الايام طلع ليا واحد شويه، فراكم عارفين. تنضطر نعاود لكم بلا détails معنا في السبيطار. اختي جاو يقولوا لي شي لعيبة ولا بغيت تصوريش، واخا تصورك مبارتي وحايط من ورايا، mais ما نكذبش عليكم خايفة واحد شويه. من بعدها غنمشي عند الطبيبة ديال اللي متبعة معها على الحماله، لانه دابا هي عطاتني موعد على شهر، يعني السيمانة هاد السبت، لا، السبت الجاي خاصني غنمشي عندها، حيت المهم السبت الجاي غادي تكون كملات شهر. mais شهر بزاف كتجيني انايا، surtout دابا في الاخر ديال فاش كتدخلي ل3 شهور الاخر كتجيني انا صعيبة ديك شهور عاد تمشي، جاتني كثيرة وهذا. فانا قلت اليوم صادق واخا بلا موعد بلا والو ندوزو عندها، واخا نعرف نتسنى ماشي مشكل، المهم ندخل عندها وصافي. ايوا دابا جالسة كنتسنى في صديق، جيت بوحدي حيت مع هو في الخدمه، فكيصيفط ليا طاكسي تيقول لي وصلي نتيا زعما بلا ما من الخدمة مشيت على الدار، عاد نجيو نتلاقاو بجوج في طاكسي احسن باش دغيا يجي قضيو الغرض ويعاود يرجع عاوتاني للخدمه. فدابا انا جالسة كن هذا كنتسنى فيه. 둘이 갔다 오려고 그러면 한 240, 240, 40만 원 250. 정도? 네. 근데 비쌀 수도 있어요. 응? 비쌀 수도 있어요. 200도 있어요. 200? 약간 추석 때 여행 하려면 좀 비싸요. 추석 때 거기도 추석 때요? 아니, 없어요, 우리는. 엄마 아빠 안 보고 싶어요? 보고 싶지. 야, 신랑이 잘해줘야겠네. 응, 잘해주고 있어요. 잘해줘요? 네. 그래서 여기서 뭐 친구들 좀 사귀셨어요? 네, 있어요. 많지 않은데 있어요. 아들이래 딸이래? 아들이요. 아들? 네. 아들이 좋아요? 전 둘 다 좋아요. 응? 둘 다 좋아요. 아무거나 다 좋죠? 네. 아들이고 딸이고 맞아요. 내 새끼인데. 네, 맞아요. 문제가 생긴구나 이런 범죄? 거. 네. 범죄는 한국에서 범죄는 일어나기 힘들어. 아니요, 그거 아니라 만약에 그 외국 사람 네. 그리고 한국 사람 같이 뭐 문제가 있거나 아니면 싸울 때는 한국 법은 좀 한국 사람 쪽으로 아, 해요. 한국 편을 든다. 네. 아무리 한국 사람 잘 못해도 예. 그래서 이 그거는 팔이 좀- 안으로잖아. 한국 여자들을 못 만나서 하는 거야. 맞아. 만나기 좀 힘들어. 한국 여자들은 까다롭스러워. 뭐 해라 뭐 해라고. 맞아요. 예, 가만 앉아서 지들은 가만 앉아서 남자들만 시켜 먹으려고 그러니까 맞아. 안 하는 거야. 맞아. 외국 여자들이 좀 괜찮아요. 외국 여자들은 착해요. 외국 여자들은 그럴 줄 알고 한 거잖아. 아니에요? 아니 그거 아니야. البنات رجعت للدار. قبيلة بغيت نبقى نصور لكم ولكن طفى التليفون ما قدرتش نصور. mais راه تخيلوا عرفتوا هذاك مول الطاكسي راه علامه. تخيلوا ملي يلاه دخلت دابا مع كان معايا صديق، حيت انا صديق خصو يرجع للخدمة وانا خصني نجي للدار وهذا. تخيلوا مع انا حليت الباب جلست، صديق هو اللي حل الباب، هو يقول لي زعما ملي توصلي صوني ليا وسد الباب، ويقول لي ما غاديش يطلع. قلت لي لا ما غاديش يطلع. قال لي علاش؟ قلت له علاش؟ قلت لي راه حيت خصو يرجع للخدمه. قال لي هو اصلا دابا راه الوقت صافي راه قربوا الناس يخرجوا من الخدمه. قلت ليه هو خاصو يرجع للخدمة قبل ما يخرج من الخدمة زعما. وهذا وبقى يسول فيا انت منين. عرفتو دار لي واحد l'enquête، راه صورت لكم غير شوية مقارنة حيت راه نص ساعة وهو تيهضر، نص ساعة ديال الطريق اختي هو bla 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 ما بغاش يسكت. صافي من بعد دوزني حيت هبطت في ال supermarché ما هبطتش هنايا. قلت واحد نتمشى. جوج، خاصني نشري المطيشه، لانه اليوم قررت انه نصوب كسكسو. علاش بغيت نصوب كسكسو؟ اخر مرة ما نكذبش عليكم البنات، ما شبعتش في كسكسو، حسيت براسي ما كليتش فيه مزيان لانه كان خوه هذا، فواخا زدت شوية ولكن ماشي بديك زعما ال quantité اللي مثلا غناكل فيها تنشبع وهذا، فقلت ضروري ما نعاودو. ايوا مشيت باش تحيد اختي ديك الشهوه، ايوا اختي مشيت جبت هذا، جبت الطوماطيش. المهم ما علينا، هذا اش كنت نقول لكم؟ مشيت هذا اليوم عند سميتها، عند السيده جا خرجت فاش كنت عند طبيبه ديال السكر، شافت ليا السكر، قالت لي مزيان، راكي غاده مزيان، واخا كيف ما قلت لكم انا 2 و3 كان طلع ليا شوية السكر، mais فسر ليها صديق علاش. قال لها صديق هاد الايامات راه توترات، راكم عارفين نتوما هاد الايامات كيفاش دوزتهم وكذا. وانا دغيا دابا انا واحد الانسان اللي اصلا في العادة دغيا كنتوتر، دغيا كنتعصب ودغيا كنتقلق، فهمتوا؟ فدابا بحال داك الشيء اصلا déjà طلع ال degré ديالو، والمشكلة كياثر لي على السكر، نخاف يطلع لي السكر، نتعصب يطلع لي السكر، فهمتوا؟ يعني خصني نبقى غاده في واحد كيفاش نقول لكم، واحد stabilité ديال المخ باش حتى حاجة ما تاثر عليا. وهذا عيطت لي ديك البنت اللي قلت لكم دابا، هي شافت الفيديو، تفرجت في الفيديو، و دابا هي شنو طرا لها مسكينه. ما بغيت خصنيش نضحك انا، نتوما عارفيني والله انا تتغلب دائما، تتغلبني الضحكة في الهضرة ديما وانا تنهضر، واخا نكون تنبكي تخرج ديال الهضره. هي انا اش قلت لكم هذاك النهار البنات؟ قلت لكم راه اللي كيخون مرة غيخونك جوج، وراه مستحيلة مستحيلة شي واحد يخونك مرة وغيندم. كاين شي راجل انا في الكره الارضية غيخونك مرة وصافي وغيندم وغادي يحشم على عرضه وغيرجع؟ المهم ما علينا، بعدا هذا الموضوع بغيت نقول لكم غير اش طرا زعما بخلاصه، بلا ما ندخل لكم سميتو في راسكم بزاف. وخصني نوض يلاه نجمع المواعن، ها ديال المواعن، الدار مسكينه مربجه، نجمع داري ونهذا ونمشي باش نرد كسكسو باش ملي يجي صديق ناكل. ويلي اليوم الجمعه، اليوم الخميس، ما تقوليش غيمشي يلعب داك الزبل. يلاه سرات معايا انايا كيجي حتى ل 11، دابا يلاه 6، والله تطنقت نسيت انا هو normalement كيجي حتى سميتو. المهم غنعيط ليه باش نتاكد، نشوفوا واش غادي هذا، واش غادي يجي ولا لا. كنتي ديال الهضره. ومهم تلاقاو في الكوزينة اختي. بنات رجعت لكم، شوفوا شنو وصلنا. هذا ال cadeau الصغير وخفيف، هذا ال cadeau ديالاش؟ السيد اللي تيسكن فوق منا، ياك واش فوق منا حنا نيشان؟ والله ما عرفتش بالضبط فين تيسكن، mais كيسكن فوق منا. هو السيد مسكين غادي يدير اصلاحات في البالكون، وبحال قلتو كيدق هكا على الديور هكا اللي زعما يقدر يوصلهم الصوت ولا غيوصلهم مثلا فوضى، مثلا حنا اللي تحت منه، الناس اللي فوق منه هذا، وفرق علينا كلنا هاد بحال قلتو هديه هكا زعما اعتذار قبل ما يبدا اصلا الاصلاحات، باقي ما بداوش، غيديرهم في شهر 10 يمكن نهار 14. ويتو يقول لي هذا، قال لي سمحوا لنا زعما بزاف على الازعاج اللي غادي يكون، غادي يكونوا عندنا اصلاحات زعما في البالكون، وعطاني هادو، قال زعما سمحوا لنا بزاف وكذا. هي صراحة واحد ما تعجبني هاد ال geste، فهمت؟ هو كون شي بلا ما يجيب حتى شي حاجه، غادي يدق يقول لك راه نهار فلان فلاني غنديروا الاصلاحات وكنعتذر الا زعما هكا زعجتكم وكذا. هي déjà فهمت، déjà واحد الحاجة زوينه، ويجيب لك هكا cadeau خفيف باش يطلب السماحه. صراحة تعجبني هاد le geste. قلت لي ماشي مشكل، دابا في خاطر واخا ما تجيبش لي هادشي تبقى تزطط تزطط تزطط، انا غنقر غنغوت ولكن ما غنطلع نقول لك حتى شي حاجه. المهم ما علينا، قلت غنتفرج في حريم السلطان. اختي ربي ما تكون بحالي، فيما كنت نتفرج في حريم السلطان كنقول ياك كنت نزيد في ذاك الوقت كراني شي اميره ولا شي سلطانه ولا شي لعيبه، وكنبقى نشوف كنقول اختي مع الزهر اللي عندي نلقى راسي شي فريال ولا كوثر، شي جارية من ديك الجواري. اللهم اختي بس خليني في هاد الزمان قاضيه غرض. مهم ندوز نصوب، نقطع انا وياكم، نقطع الخضرة و même temps نقول لكم اشنو وقع. خواتي جبت الكرسي كيف ما قلت لكم وجلست لانه impossible نبقى واقفه. البنات ظهري اللي كيضرني حيت قالوا لي شي بنات لا من علامات اقتراب الولادة وهذا. à part ça راه عرفتو راه تقل، والله العلي العظيم لا تقل تقل تقل. وملي كن هكا كنبقى واقفة ولا كنتحرك بزاف صافي تيولي بحال الالم اللي كيجينا، عرفتي ملي كتشقي وكتضربي تماما وكتقولي صافي ظهري ضرني، نفس الحاجة ديال هذا ديال التقل وكذا. ما علينا، استغفر الله العظيم. المهم هنا عندي الدجاج، هذا غير طروفه صراحه، ماشي شي نص دجاجه ولا هكا زعما الدجاج مجموع، عندي غير طروفه بقاو عندي في الثلاجه. النص اللي كنت طيبته البارح اللي وريتكم، وهذا النص الاخر. فاحنا قربنا نمشيو عاوتاني نتقداو، وهذا ما بغيتش نجيب الدجاج، قلت داكشي اللي عندي في سميتو زعما نقي عاوتاني الثلاجه. واحد جوج قديدات غير صغيرين، مع دابا بقاو عندي ربعه. جوج درتهم هنايا، وقلت وحده مع مشي هي اللوبيا، قلت ندير وحده مع اللوبيا اختي وحده مع العدس. حتى نوريكم قداش صغيرين، شوفوا قداش. وحده ندير بحال هكا، عندي بقاو عندي جوجات، وحده ندير مع اللوبيا وحده ندير مع العدس ولا ندير في الطاجين. المهم ما علينا، قلت لكم اليوم الصباح فاش فقت، انا ماشي فقت عادي، فقت على appel تليفون زن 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 ويطلع ليا زائد 212. عرفتي باش مع 11 ديال الصباح شي حد يصوني عليك ومن المغرب، اولي 11 ديال الصباح راه 3، يمكن 3 الصباح ومع 4 الصباح في المغرب، وهذا يعني البشر ناعس. Normalement راه ناعس. فاش كتولي عندي 8، نتوما يلاه كتولي عندكم يمكن 11، 8 ديالي واقيلا انا هي 11 الصباح ديالكم نتوما ولا شي لعيبه. وهذا ففي هذاك الوقت البشر ناعس في المغرب وكذا. انا مع شفت هذيك 100 زائد 212 وهي تشدني الخلعة عاوتاني ويطلع لي عرفتي الخلعه. قلت ناري، عاد ديك الساعة جاوبت حيت خفت، قلت الله يستر الله يستر الله يستر الله يستر، شي حاجة في عائلتي واقعه والله اعلم. اختي تخلع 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 ديال بصح، وراكم عارفين هاد الايامات الاجواء وكذا. عرفتوا ديك الساعة وانا نحل، طلعت لي واحد الخلعة واحد الصهده واحد الصهده. صافي كنسمع الو، صوت ديال هذيك البنت، صافي وعليكم السلام. شفت واحد شنيوله ولا ناموسه دازت. انا راه ولات الدور ديالي في الدار قتل الحشرات، ماشي قتل الحشرات، قتل شنيولات. قلت لكم الو، صافي عرفت الصوت ديالها، قلت لها ياك لاباس اختي؟ معيطه عليا انا مع هاد الصباح وانا زعما في الليل في المغرب وهذا وكذا. ما بغيتش صراحه، ملي سمعت الصوت ديالها انا ما نكذبش عليكم ما فيت القاعدة ديال القامع وهذا وكذا. ما صافي قلت لها ياك لاباس اختي؟ شنو بغيتي وهذا. صافي وهي تقول يلاه تفرجت في الفيديو ديالك وبقى فيا الحال، سمحي لي زعما سمحي لي بزاف، انا زعما انا اللي درت الخطا وكل شيء مني انا وهذا وكذا. قلت لها راه ما منك والو. قلت لها راه تقولي معيط ولا صيفط لي audio سابني. قلت لها ما قلت لها ما لك شيء دخل، قلت لها انت دخلك الوحيد، وقلت لها انت خطأك الوحيد هو جيتي عاودتي لينا. صافي ايوا هي تقول لي، قالت لي بالعكس، قالت لي شوفي زعما سمعت الفيديو ديالك وسمعت الهضرة ديالك وهذا. قالت لي زعما ما كذبتيش، وزعما اللي كيخونك مرة راه غيخونك جوج وثلاثة و10 وهذا. قالت لي انايا زعما ديك المدة ما دويتش معاك فيها، حيت قلت لكم راه العيد ميلاد ديال صادق راه تقريبا دابا دازت شي 17 يوم ولا شي لعيبة وهذا. نتوما راكم عارفين كاينين شي بنات مساكن غير جوج كلمات من الراجل صافي كتيقوا صافي وكتبعوا، فهمتوا؟ ما كتخدمش بتاتا العقل ديالها، خصوصا في هذه المواضيع وهذا شي. الراجل تصبري معاه في كل شيء، ما نكذبش عليكم، تصبري معاه في وضعه المادي، تصبري نقولوا كاع العصبية ديالو تصبري ليه، النكير ديالو تصبري ليه، ملي كتعرفيه راجلك ديالك بوحدك ما مشاركة معاك فيه حتى شي وحده حتى شي عرقه ومرتي. ملي كتشوف الراجل انت في دارك، المهم بعدا واخا داكشي كامل كتحسي بلي راه داك الراجل انت معمره عليه العين، واش فهمتوا؟ Mais ملي كتشوفي انت راه معمراش هذاك الراجل العين، علاش تضيعي راسك وتضيعي الكرامة ديالك وتضيعي الاحاسيس ديالك وتضيعي الانوثة ديالك؟ وسيري راه ربي صيفط لك ما احسن وصيفط لك ما ماشي عام احسن، يصيفط لك ربي داكشي واعر، واش فهمتوا؟ فهي يا قالت لي انا زعما درت خطا كبير وهذا. قالت لي تخيلي، قالت لي نهار دويتي انت وياه، قالت لي نهار دويتي انت وياه، قالت لي فاش انا دويت معك وقلت لك شنو غنعيط لك وهذا، قالت لي ما بقيتش عيطت لك لانه عاوتاني جاتو appel من ديك البنت. واختي قلت لها شوفي انا يا عافاكي، انا قلت لها شوفي انا حامله، ما نقدش ندخل معاك في هاد النقاشات وما بقيتش باغا ندخل فيهم، سمحي لي بزاف. قلت لها انا صراحة ما كشوفي، قلت لها عيطتي باش تعتذري، الله يسامح. قلت لها الله يسامح، انا قلت لها شي من داك النهار قالت الله يسامح. واش ندخل في هاد النقاشات البنات؟ لانه كما قلت لكم انا دابا ما باغا نركز حتى شي تخربيقه اخرى من غير اختي داكشي اللي خاصني نوجد واللي خاصني نقاد وهذا. يعني انا نفسيتي دابا حتى نولد خاصها تكون نفسية مزيانه، ما نتعصب ما نتفقس ما يطلع لي السكر اختي، ما ينزل لي السكر، ما تكون شي حاجه. فما عنديلاش نسمع انا مشاكل الناس وهذا. قلت لها اختي الله يدير لك شي تاويل الخير وهذا. صافي قلت لها بسلامه، انا خصني نقطع. صافي وقطعتي. فاش نضت اصلا يدير لها شي تاويل الخير، الله يدير لها شي تاويل الخير. Mais انا آم، آم، تقريبا قطعت العلاقة ديالي بها، حيت صافي اللي كيجي شوفي شي باب غيجيك منه المشاكل سديه وتهناي. صافي انا داكشي اللي درت، الله يسهل عليها. انا اقسم بالله وانا حامله تندعي معاها يا ربي، انا بغيت ربي يسهل عليها ان شاء الله ويفك حيلها، زعما يفك لها هاد المشاكل كاملين وتعيش ان شاء الله مرتاحه، وزعما وهذا الشيء كله يبقى لها غير تعاويد تضحك عليه وصافي. تي ال plan البنات هذاك ديال البارح جبنات ما فهمونيش انا ال plan ديال الحوايج، ولكن راه كنت ميته بالضحك ديك الساعه. دابا ال plan كيفاش؟ دابا اختي كتقول لي زعما الا مثلا ماما يسر ليها ربي ومشات عندك، نصيفطوا لك لبيسه للدري ان شاء الله، زعما ملي تزاد تلبسيها ليه. انا قلت لها الدري راه صغيور، معليش ما كتلبسش الملابس التقليدية ملي كيتزاد، مازال حتى كيدير واحد 4 شهور وهذا باش كي فهمتوا زعما الدات ديالو كتشد فيه واحد شويه، يقدر يجلس ولا شي لعيبة يقدر فهمتوا يلبسها وهذا. صافي اختي تقول لي وصافي نشريو لك اللبسه ديال العام. ماما تقول لها انت كيفاش عام؟ راه كوري هذاك شري لي غادي 4 شهور، هذيك راه كوري. دابا ماما خانت التعبير، بغات تقول وراه حجو حاجة كوثر، بغات تقول زعما لا، هما الكوريين تيكونوا ماشي بحالنا حنايا، الدري دغيا كيفخروا تيبقاو صغيرين. تقول لا زعما عام زعما غتبقى تجي كبيره، ناخذوا ليا ديال 4 شهور. يلا يلا يلا، انت راه غير كوري هذاك. البنات تخيلوا عاد دابا ساليت مع هذا، ساليت مع صديق، عيط ليا قال لي في خبارك راه غدا كاينه عطله في كوريا. قلت لي غدا راه الجمعه، اش كاين؟ قال لي راه كاين عندنا عطله ديال شي حاجه، المهم انا ما عرفتش، قال لي سميتها بالكوريا ما عرفتش صراحه. قلت لي غا ايه مع مقابله كسكسو مقابله حال السلطان، باغا عارفك عليا دغيا. قلت لي ايوا مزيان. قال لي غدا واش بغيتي تمشي لشي بلاصه؟ قلت لي انايا ما قلت لي حيت قلت لي ما كانش في خباري ان راه كاينه عطله وهذا، زعما باش نقول لك غدا ديني لشي بلاصه. قلت لي ما باغا نمشي صراحة حتى شي بلاصه، قلت لي نبقاو في الدار عادي. قلت لها جاي السبت والحد وديك الساعة بغيتي تمشي شي بلاصة تمشيو، زعما هكا نضربو شي دويره، نخرجوا شي خريجة هكا خفيفة وظريفه. وقال صافي عرفتي اش ديري؟ قلت ليه زيد. قال لي وجدي الفاليزه راه حنا غدا مسافرين. عرفت بديت كنضحك، قلت لي اييه زيد شنو وجدت لك؟ كيحسب ليا غير شاد فيا المرة الاولى، كيفاش وجدي الفاليزه وهذا. وقال كندوي معاك حتى بصح، قال لي انا ما غاديش نجي، غنجي شوية معطل، قال باقي ما ساليتش هذا، باقي ما ساليتش الخدمه، ومن ورا الخدمة قال لي غنمشي عند صحابي، حيت كيف ما قلت لكم هذاك العيد ديال تشوسوك جا، ف عندهم في ال club ديالهم تيعطيو زعما هكا زعما هدايا ديال تشوسوك وهذا. فقال لي هذا، قال لي انا غادي نمشي وغادي نقدر نجي حتى ل10 والصرف. قلت لي ماشي مشكل، اصلا باقا نضرب معاك كسكسو باقي كاع ما طاب هو اصلا. ايوا هو يقول لي والمهم قال لي واش قلتي واش كدوي تاع بصح ولا غير شاد فيا؟ قلت لي ماشي، قلت لي نوض، قلت لي تقطع معايا ونوض نوجد وتخليني فرحانه، في الاخر تصدمني شي صدمة انا راه حامله. قلت لي واش انا عمري ضحكت معاك في هذا الشيء؟ قال لي نوضي وجدي الفاليزه، قال لي غادي نمشيو ان شاء الله ندوزو هكا واحد اليومين. قلت له كيف فرحت السيني الله يفرحك. قلت له زعما علاش فجاة قررتي هذا القرار وكذا، وقلت له كذا réservation كلشي. قال لي شوفي ما ضربي حتى الحساب حتى شي حاجه، قال لي انايا كلشي، قال لي في ساعتين درت لك كلشي، قال لي قديت كلشي صوبت كلشي، قال لي انت عارفي انت غتبعيني وسكتي غتبعيني واستمتعي في الوقت. قلت زعما علاش فجاة قررتي تخرج وهذا؟ قال لي كنشوفك انت يا من نهار الحد وانت ما ماشي تلهيه، ومشكل وقع لك مع صاحبتك والحزن ديالك على المغرب وكنشوفك زعما هاد زعما بحال قلتو هاد الاحاسيس ديالك ما مساعدينش دابا الحالة الصحية اللي انت فيها وهذا، فخصك ضروري ما ترتاحي، خصك ضروري ما تضحكي، ما تفوجي، ما تكون النفسية ديالك مرتاحه. فقلت زعما علاش ما نديكش تضحكي وتنشطي وتفوجي واحد شويه. قلت له خويا كيف فكرتي فيا، بغيت ربي يتفكرك بشي حاجة زينه، قولوا امين يا ربي. راه اللي جاتو زينة راه انا غنستافد منها. والله الا عرفتو فرحت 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 ديال بصح. فدابا غادي نسد على هذا الشيء بالزربه، غادي نسد كيف ما قلت لكم على هذا الشيء خفا نزربن ونمشي نجمع الباليزا. خطين قال لي يومين نجمع، ما عرفتش غادي نمشي لابسه. ودابا مع الحماله فهمتي ما كتحلى لك، لا كتبغي ما تهز شي حاجة تخون كاع تلبسها تبدليها، بحال دوك الكسيوات هكا خفاف وكذا، شي حاجة هكا خفيفة نلبسها يا اختي، نهزها ونمشي. كيفرحني الله الله يفرحكم، والله تفرحت. والمهم اختي نطلقوا مني كنت نجمع في la valise. بنات المهم déjà درت الاخرى كتفور، التفوره الاولى كتفور، داكشي كيطيب، ودزت شنو درت؟ جمعت او جبت الحوايج اللي ممكن نقدر نلبسهم، جمعت هذيك اللعيبة ديال الميك اب وديال les accessoires بالزربه، لانه vraiment ما عنديش الوقت وباقي خاصني ندخل ندوش. عرفتي فين ما تندخل لك البيت كاين شي واحد ريحه ديال الصغار، ما عرفت علاش. ايوا وخصني نجبد الباليزه. جاب الله داك النهار يا اختي بالي ها هي، قلت لكم داك النهار جاب الله بشوية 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 اختي بشوية بشويه. ويلي على البويت ديال ولدي، خويتي خويتي خويتي، واخا باقي ما درت فيه تحت، باقي ما استفدت، كنتسنى الحوايج تاعي يجيوني وهذا، وديك الساعة ندخل هذا نصبر ونستف وندير داك الشيء اختي داك الشيء. البنات، رجعت لكم. المهم كيف ما قلت لكم، انا جبت بالزربه، ما بغيتش نصور لكم باش ما نبقاش التصوير كيدي vraiment الوقت، وانا ما عنديش الوقت. باقي تابعني كيف ما قلت لكم تدواش، باقي خاصني نكمل هذاك الكسكسو، فقلت هذا نجبد الحوايج بالزربه نستفهم ونحطهم، وملي نبغي نستفهم في الباريزه نوريكم اشنو كاين، حيت راه عارف بزاف البنات كيعجبهم هاد النوع ديال المقاطع يتفرجوا فيهم، وصراحة حتى انا. المهم انا غنمشي لابسه هادي، عرفتوها، ديك الكاتمه، غزاله غزاله غزاله. صراحة انا كي شفتها قلت هذه خاص ضروري نتلبس نتصور بيها، فغنلبس هذه. يعني فهمتوا، داكشي اللي يكون هكذا يكون مريح، يعني انت مسافرة ومع الحماله وهذا تبغي تمشي مريحه وكذا. بالنسبة لل salopette، صراحة عندي نبي صديق صونو قطع. المهم صونو قطع، خلي عندي، انتم عارفين عندي اربعة ديال الصالوبيطات، بغيت نهز هذا وبغيت نهز هذا زعما على اساس الخريف وكذا، فهمتوا، شوية غاديين لل thème ديال الخريف صافي. والا كنا زعما غادي نخرجوا نتعشاو ولا شي لعيبه، عندي هاد الكسيوه الحمراء اللي كنت خديت هذاك النهار، عرفتوا، فنه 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 فنه. قلت هي نمشي زعما نهزها هكا حتى هي نلبسها، وصديق حتى هو زعما ما عرفتش صراحة واش غنلبسها ولا لا، على حساب واش غنمشيو نتعشاو شي بلاصة زوينة ولا ما غاديش نتعشاو. هذا انا ما بغيتش نسولو، حيت هو فاش بديت كنسولو في les détails ما غاديش يعطيني كاع كلشي، زعما خليه زعما فهمتي، داكشي تبريبارا بالزربه، زعما غنخرجوا نستمتعوا صافي. فقلت ماشي مشكل، المهم نهزها، لبستها ولا لبست ما لبستهاش ماشي مشكل. وهزيت ليه تا هو تيشيرت هكا في الاحمر زعما باش نطقي مع بعضينا خطين صافي. هو راكم عارفين حوايج الرجال، هادوك التريكوات عرفتي، كيعيط عيط، لا تيعصب، اقسم بالله تيعصب. قبيلة اش قلت ليه؟ قلت ليه جي، راه انا راه غادي ندير هذا، زعما غندير كسكسو، غيمشي يلعب البولينغ، حيت اليوم كيف ما قلت لكم تشوسوك، فغادي كيعطيو الهدية ديال تشوسوك، وهو قال لي غادي نرجع. مشى دابا وصل، طنطنوا ليه في راسو، حيت انا راجل تقدر طنطني ليه دغيا في الراس. طنطنوا ليه في راسو، قالوا ليه، قال لي الو، راني غنتعشى، واش ممكن نتعشى معاهم؟ واش ممكن؟ بحال هو عارف الجواب ديالي هو لا. لا صافي، عيط لي، اما قول لي غنتعشى تما، اما قول لي راني ما جايش. زعما اش كتبقى تقول؟ زعما ديك القضية ديال عطيتك نتيا الامر، زعما فهمتوا، زعما باش ياثر فيه، باش تقول لي صافي تعشى تما. قلت لك انا تنوجد في كسكسو، ويقول لي صافي الا بغيتيني نجي نجي. انا كنكره بحال هكا، عرفتو، والله تيعجبني نجي نيشان، الو راه شدوني نتعشى صافي بحال هكا، ماشي حيت انا كنعرفو كيبقى يكيز يدير هكا هكا، زعما ماشي اثر ليا، تاثر عليا ونقول لي صافي سير استمتع مع صحابك. نقطع، قلت لي شوف، بغيتي تجي تتعشى في الدار جي، بغيتي تتعشى معاهم تجي، بغيتي حتى كاع لا تجي تجي. سقطات، قلت لي راسي الله يعاونك، انا مساليش دابا ونقطع عليها. ويا خصي باش نراجع عندي نونخ. قبيلة حنا اتفقنا هضره وحده، هو غدا قال لك غادي مسافر، بقى سهران معاهم نتوما حتى لوحده الليل، واش نطلق؟ ما علينا اختي، ما نتعصبوش، انا كنحاول، انا اللي كيعصب. كيف ما قلت لكم، مع دابا الجو بدا كيتحرك، يعني شوية بارد وهذا، فهاد الصالوبيطات هزيت لهم هاد التيشيرتات. ما عرفت صراحه، هذاك ديال ما ندير معاه الكحل، هاد ال rose ندير معاه الابيض، وقلت نهز هاد القهوي au cas où ما عجبنيش الكحل مع النمر ندير معاه القهوي صافي. صراحة هادشي اللي هزيت صافي، راكم عارفين الملابس الداخلية والتقيشرات لصديق. انا تلبس غير داك ال sabot اختي، حيت ما تنقدر نلبس حتى شي حاجة في رجلي. مازال الا كنا غنتعشاو ولا شي لعيبة نهز واحد الصباط شوية مزير، ولكن ما عندي ما ندير، نصبر اختي لان المناظر ضرورية صافي. وهذا يلا يا الحبيب، صافي جمعت الميك اب هنايا، درنا الميك اب وداكشي، هذاك ديال الفيلات والتخربيق، وهنا درت les accessoires. صهدت والله الا صهدت. دابا نجبد غير داكشي اللي غنسرح به الشعر وهذا نديرو في الشاسي ونستف كلشي في الباليزه، وهنا ساليت اختي. البنات، صافي الكسكسو ديالي طاب، جمعت هذيك الباليزه وسديتها وجيت déjà حطيت. شوفوا شوفوا البنات، اقسم بالله تجا ماشي معلك شي حاجة فوق، يعني حيدي ملي كتلقى حاجة ديال الحليب. شوفوا التعليقه، شوفوا ما شاء الله. شوفوا هاد المرة درتو واعر، عرفتوا كدير ليا الطن في راسي. دابا انا normalement ما عنديش مع هذا خديديج، سكتينا. قلت لكم انا normalement ما عنديش مع كسكسو بهذا، قولوا نتوما، ما عنديش مع كسكسو باللحم بزاف. دائما راكم كتشوفوني فيما كنبغي نطيبو اغلبية تندير القديد وتندير حتى هذا وتندير هذا الدجاج. قلت انا يمكن داك النهار لحقاش درت، قولوا نتوما، درت زعما اللحم فما عجبنيش بزاف، ما عرفت صراحه. mais انا تنحماق على شي حاجة سميتها كسكسو بالدجاج اكثر من اللحم، صراحة اكثر من اللحم. شوفوا هاد النيجيلات تا هما ما تشتوش ليا، عجبني الحال. الحار ضروري. البنات راه ديما كتقولوا لي بعدي من الحار، بعدي من الحار، mais والله العلي العظيم البنات لا خصكم تعرفوا الحار في كوريا فاش كيطيب ما تبقاش الحروره ديالو بحال الا كليتيه خضر. وصديق راه ما تياكلوش وهو طيب على قبل هاد القضيه، تيقول لي لا فاش كطيبيه صافي ما تيبقاش فيه داك المذاق ديال الحار. فهاد ال plan كاع ما تخافوا منه. صافي دابا غندوز نسدي ونعيط لزماني نشوفوا فين وصل وفين فين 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 واش غيجي واش ما غياكلش، حيت بحقاش قبيلة قلت لكم قطعت صافي، قلت لي دوز بخير. الله شو قديده شو قديده. غادي ناكل بوحدي، بقى فيا حال. عيط لصديق قال لي وراه شدوني وراه حنا دابا تنتعشاو، ها انت شوفي نص ساعة راه نكون عندك. قلت لي لا لا، الا كانت نص ساعة تكون عندي انا قصريه وجدت خاصها تكال. قلت لي عبقى انا غنتعشى راسي وصافي. قلت لي سير من بعد الا جرت لك شي حاجة هو هذاك ناكل. وقال لي زعما خلي لي شويه، قلت لي الا شاطت نخلي لخويا، ما راس ما نخليش ليك، ناكل تنعرق اختي ونشبع، ولا شاطت شي حاجة نخليها ليه. بسم الله، والله يتجوع صغير، اقسم بالله تصقع. نهار القصريه جات مصروعه، شوفي راه مشى ياكل لك اش غياكلوا الدجاج والتخربيق، واش عندهم ما ياكلوا حتى نتوما. غيلقى شي حاجة بحال هكا ولا لا لقاها واعر. انا team ديال الدجاج، كسكسو بالدجاج ماشي كسكسو باللحم. يمكن داك النهار داكشي علاش ما عجبنيش، هذا كان هو صراحة ناقص في الملحة ماشي، ولكن انا team دجاج. اختي بنات كسكسو كليتو، عرفتو اختكم ضربت تقريبا من النص ديال القصريه وكان فيا ما يزيد وتخلعت، قلت كوثر شفتك حتى النص وصلت في نصف القصريه وكنت راسي باقا ما شبعتش وباقا باغا نزيد، فقلت كوثر حبيبه حبسي حبسوني عليه الشيطان. فحبستو، دازت ساعة وعبرت السكر لقيتو الحمد لله هو هذاك، فرحت صراحة. باش تعرفوا والله العين العظيم الاغلبية ديال الماكلة المغربية ديالنا وهذا فاش كتصوب فاش كناكلها ما كطلع ليا السكر لا والو. داك النهار درت مريقه ما طلعتش ليا، داك النهار درت ديك المقله بسميتو ما طلعتش ليا السكر، درت داك النهار الفول ماشي الفول اللوبيا ما طلعتش ليا هذا السكر، كنفرح صراحة بحال هكا. المهم صديق جا وجاب معاه، يلاه جا تعرف شحال الساعة دابا 12:45 عاد دخل. قلت لكم انا قلت لكم ما غاديش يجيبني وانا عارفاه حتى الوحدة غادي يتم جاي، وجا وجايب ليا هادي. وشوفوا واش جايب ليا، بلاتي نوريكم. شوفوا جايب لي هادي brownie ديال الشكلاط. قال لي زعما كي هانتي عطيك منها شوية ذوقي، كي هانتي ذوقي لك شوية راه ما يدير لك حتى شي حاجة. قلت والله ما ضحك وخليتي بيا شوية كسكسو كيما كليتو كامل. دابا لحد الان كيحسب ليك واكله كسكسو كامل، انا درت عا شوية كليتو بوحدي بالفقصه. ما فيش ريحه الكيمتشي هاد الشيء. يا ربي شحال ديال الكيمتشي اخويا مالك ضمو معنا. ويلي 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 ولا هادشي كيفاش غادي نهنجو؟ اجي اخويا جمع خنزقرا. 이거 몇 킬로그램? 4? 4? 4. هذا خويا راه اوه يا نور واخا هادشي كامل هادشي كامل. ايوا هادي مهمتك، بغيت نعاونك زعما ونجمع لك هادشي الخوينز، ولكن désolé désolé زعما désolé. حاجة هي قلت لي بعدا كنتي شوف الماعن ان شاء الله، حيت كتشوف ما كاينش بزاف، كاين هادشي صافي. وفي الطابله كاين شي حاجات شي طويسيلات، قلت لهم ها هما كاين اخرين الله شفتهم دابا مجموعين هنايا. يغسل هو الماعن، قلت لي باش غدا ان شاء الله ويا، قلت لي غدا ان شاء الله ملي نمشيو هادشي كله نخليوه مجموع ويا. ما عجبوش الحال حيت قلت لي غسل الماعن، قلت له كيما عندنا ما نديرو باي ان شاء الله تغسل الماعن. البنات رجعت لكم، شي ضربتها بواحد لاله مولاتي تمحمحيمه تدويشه اللي بغيتو. عرفتو حسيت بعظامي دابا خفافو خفافو عليا، قلت حيت دابا عندي الجوج تخيلوا. ايوا قلت انا غادي نصدق ما هذا مبقى مرخيه مرخيه مرخيه، ما غندوش ما حتى شي حاجة، والغد لي خصنا نخرجوا مع 11 من الدار وكذا. فقلت يستحسن ندوش دابا، الا قدرت نسرح شعري غنسرحو عاد باش نعس، sinon اختي تنفيق غنضربو استغفر الله العظيم، نضربو بسوشوار نسرحو نشفو حتى الغد لي، لانه ما نكذبش عليكم عييت مع من الصباح وحنا في السبيطار دور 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 دور، وراكم شفتوا جيت للدار بقيت دور من هنا قاعد هنا صوب هنا، اختكم صافي عيات وعيني اصلا كيتلمطوا صافي. والوقت جا الوقت باش ناكل سناك، غادي ناكل قوقه برقوقه، هذا القوق البرقوق، القوق شنو هو القوق؟ القوق هو داك الخضر. هذا البرقوق. وعلى ذكر القوق، انا تشهيت القوق وتوحشت القوق وبغيت ناكل القوق، عرفتو؟ surtout في الشهر الرابع، عرفتو؟ فجاة حماقيت، بغيت ناخذ القوق وعيت ونقلب نقلب نقلب، وقلت لبابا يجيبوا ليا وكذا، mais خافوا انهم يدخلوا الخضرة لكوريا. راكم عارفين هنايا كيبقاو، خصوصا داكشي اللي جاي من افريقيا، تيقولك اختي خصو يتقلب. ما علينا، فما قدروش يجيبوا ليا، ولكن القوق تشهيتو وما كيتباعش في كوريا. قلبت عليه انا وصديق حتى عينا، والو، ما كاينش. مهم، ما علينا، اختكم جلست تستريح تاكل برقوقاتها، ونجلس نتفرج انا وصديق واحد شويه، صافي نمشي نعس اختي حيت فرحين. وغدا ان شاء الله غنمشي نسافر اختي، نبدل شوية الجو، نضحك شوية ونفوج شوية ونفوج على قلبي. المهم، انا هنا فين غادي نسالي الفيديو. كنتمنى انه تكونوا استمتعتوا به، كنتمنى انه تكون دوزتوا وقيته زوينه، كنتمنى انه نكون دائما دائما كنرسم لكم واخا غير ابتسامة خفيفة في وجوهكم. وحنا اكيد ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديده. bye bye.